أعمال الخرسانة العادية للقواعد. طبعا المساح بيحدد أركان كل قاعدة حاليا، وده الشغل اللي بيتم في الوقت الحالي. طبعا قبل كده في الفترة السابقة كنا بنعمل خنزيرة مظبوطة على ميزان ونشد خيطان على المحاور. النهاردة دلوقتي أصبح ما شاء الله المساحين موجودين وأجهزة توتال ستيشن موجودة بيحددوا لي أركان القاعدة الخرسانة العادية ويدقوا أسياخ في الأربع أركان، وبيجي النجار يشد النجارة بتاعته على العلامات اللي حددها المساح، ودي بتقلل الخطأ بنسبة كبيرة جدا جدا جدا. رفرفة الخرسانة العادية عن الخرسانة المسلحة بتتناسب مع سمك الخرسانة العادية. إذا كانت الخرسانة العادية في التصميم سمكها 10 سنتي معناها ان الرفرفه بتاعتها 10 سنتي برضه، واذا كان سمكها 15 معناها ان الرفرفه بتاعتها برضه 15 سنتي. واحنا ما بنزودش عن 15 سنتي في الخرسانه العاديه، لان بصفه عامه الخرسانه لو زادت عن 16 سنتي بتحتاج حديد تسليح خفيف علشان مقاومه الانكماش والشروخ. اذا كانت الخرسانه بسمك 10 سنتي والرفرفه بتاعتها 10 سنتي، انا بفضل في التنفيذ ان اعمل الرفرفه 12 سنتي، علشان لما اجي بعد كده اشد القواعد المسلحه بحط النجاره بتاعه القاعده المسلحه. اذا كان خشب بليود بيبقى 2 سنتي، هيتفضل لي في الرفرفه 10 سنتي، مساحه كافيه ان انا احط لوح لطزانه على بطنه واسمره في الخرسانه العاديه علشان يحبس القاعده النجاره بتاعه القاعده المسلحه ويمنعها من انها تفتح اثناء الصب. وده بيكون افضل من لو كانت 8 سنتي او 7 سنتي ونص. لو كانت 10 بيكون افضل. فانا بفضل وانا بعمل الخرسانه العاديه اني اخلي الرفرفه بتاعتي 12 سنتي بدل من 10 سنتي. بعد كده احنا عندنا مشكله ازليه في الخرسانه العاديه، انها دايما بتشق بعد الصب. باجي تاني يوم الاقي الخرسانه شققت، ودي مشكله. طبعا احنا الخرسانه العاديه بنطلب الجهد بتاعها حسب كراسة الشروط والمواصفات وحسب التصميم، والمصمم هو الأولى لو حصل خلاف. وخروجا من الخلاف بشتغل على المقاس الرقم الأكبر. يعني لو ده قال لي مثلا أنا عايز جهد الخرسانة 175 في المواصفات، وجه المصمم قال أنا عايزها 200 كيلو على السنتي، هشتغل على الأكبر سواء كان هنا أو هنا، وده الأأمن ويخرجني من دايرة الخلاف. ولكن في الحقيقة الأولى هو المصمم، كلام الديزاينر هو الأهم بالنسبة لي في موضوع جهد الخرسانة ورتبة الحديد. طلبنا الخرسانة بالجهد المطلوب من شركة الخرسانة، مش بمحتوى شكاير أسمنت. احنا بنطلب من شركة الخرسانة ونقول لهم احنا عاوزين خرسانة بجهد مقداره كذا، مش بمحتوى 5 شكاير ولا 6 شكاير، إلا إذا نص في تقرير أبحاث التربة ان ما يقلش محتوى الاسمنت في الخرسانه العاديه عن 300 كيلو، وفي الخرسانه المسلحه ما يقلش عن 400 كيلو. رغم ان 350 كان ممكن تحقق لي الجهد، والخرسانه العاديه 250 كان ممكن تحقق لي الجهد، ولكن معد تقرير ابحاث التربه احيانا بيلاحظ ان التربه فيها شويه عدوانيه، يعني فيها شويه كبريتات زياده او كلوريدات زياده. غالبا الكبريتات هي اللي بتتحكم في المساله. فقدامه حاجه من اتنين، اما انه يحول نوع الاسمنت الى اسمنت مقاوم للكبريتات، او يخليه اسمنت عادي مع زياده محتوى الاسمنت. في الحقيقه احنا بنفضل خاصة في المملكة العربية السعودية إن كل أنواع الأساسات تكون من الأسمنت المقاوم للكبريت. تايب 5 أو بيسموه سي ووتر، هو أسمنت مقاوم لأملاح الكبريتات لكل أنواع الأساسات. يبقى إحنا لما هنطلب الخرسانة من الشركة ونطلب جهد التربة المطلوب المحدد في المواصفات أو المخططات التصميمية، والأولى هو المخططات التصميمية، وبعد كده بنحدد محتوى الاسمنت لا يقل عن، ما نقولوش حط لي 300 ولا اقول له حط لي 250، انا بقول له محتوى اسمنت ما يقلش عن كذا بشرط انك تحقق لي الجهد المطلوب. فاضل عندي الهبوط المطلوب في الخرسانه، وده الشيء اللي الناس ما بتطلبهوش من شركه الخرسانه. الهبوط المطلوب في الخرسانه العاديه يا جماعه اقل من الهبوط المطلوب للخرسانه المسلحه. ناس كتير مهندسين بيفهموا المسألة بالعكس، يجي في الخرسانة العادية ويسمح بالخرسانة انها تكون طرية،
ويجي في المسلحه يقول لك لا دي بقى خرسانه مسلحه، بقى انا عايز الخرسانه ناشفه. الكلام ده عكس الصحيح تماما. الصحيح ان الخرسانه طالما ما فيهاش حديد يبقى انا مش محتاج ان اعمل لها سيوله كبيره. انا السيوله بطلبها عشان تغلف الحديد وتلف حوالين سيخ الحديد. انما لو ما عنديش حديد بطلب جهد هبوط الخرسانه اقل شويه. كل ما طبعا بيقل هبوط الخرسانه بيقل الشروخ الناتج من نتح الميه او تبخر الميه من الخرسانه او الجفاف السريع خاصه في اوقات الصيف. فكل ما بقلل محتوى الميه وبقلل الهبوط بتاع الخرسانه كل ما بقلل الشروخ السطحيه اللي بتظهر. في الخرسانه العاديه بنطلب الهبوط ما بين 50 ملي الى 75 ملي، يعني الهبوط من 5 سم الى 7 سم ونص، مش اكتر من كده. ده في الخرسانه العاديه للاساسات. وكذلك في الخرسانه المسلحه للقواعد اللي محتوى الحديد فيها اقل من 80 كيلو في المتر المكعب، يعني شبكه واحده تحت زائد الجناب ومفيش شبكه علويه في القواعد. ده معناه غالبا ان محتوى الحديد او نسبه حديد التسليح اقل من 80 كيلو في المتر المكعب من الخرسانه. في الحاله دي الهبوط المناسب هو انه يكون من 50 الى 75 ملي علشان ما يحصلش شروخ في سطح الخرسانه زي المشهد المعتاد. الناس بتعتقد ان خرسانه مسلحه يعني الهبوط بتاعها من 7.5 الى 12.5. وطبعا صاحب البمب اسهل افضل حاجه عنده لمصلحه المضخه بتاعته ان السيوله تكون كبيره والهبوط يكون كبير، فبيحاول يخليها دايما 11 او 12 او 10.5 علشان يسهل على البمب بتاعته على المكنه، لان كل ما بتضخ سائل ليكويد اكتر كل ما بيكون في صحه المكنه واسهل على الموتور بتاعه. انما في الحقيقه خلينا احنا نركز في مصلحتنا احنا كمهندسين تنفيذ، اني اطلع خرسانه تحقق لي الجهد المطلوب وما تحصلش فيها شروخ بعد كده. الخرسانه العاديه يا جماعه بيكون الهبوط بتاعها من 50 الى 75 ملي علشان ما تشرخش شروخ سطحيه. وبعد الصب بشويه بفضل اساوي تاني، واذا ظهر كراكس يعني بدايه شروخ شعريه على سطح الخرسانه برجع الصنايع عليها تاني بعد حوالي 10 15 20 دقيقه من الصب، يرجع يعالج الشروخ دي بدري بدري كده وهي لسه فريش اذا ظهرت. انما في الغالب لو التزمنا بان يكون الهبوط بتاعنا من 5 سم الى 7 سم ونص غالبا مش هيحصل الكراكس دي، خاصة ان انا بعد الصب مباشرة بغطي الخرسانة بتاعتي بالمشمع المبلول او بالبلاستيك المبلول او بالمشمع علشان احبس بخار المية جوه واقلل البخر علشان اقلل مستوى الشروخ اللي ممكن انه يحصل في سطح الخرسانة. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.